اللي يبغوا الخرشف هاد المرقه ليكم، وراني عارفه بلي كاع تعرفوا طيبوا الخرشف، وبغيت نشارك معكم طريقتي في هذا الطبق. صدقوني بالله يجي عسل، جربوه وشاركوه مع احبابكم. ونبدو على بركة الله. نجيبوا الخرشف، نقوها، نقلعوها كاع ديك السلوك ونغسلوها مليح، ونحطوها في كوكوط فيها ماء غالي، نبلعوا عليها لمدة 20 minutes. ونقي بطاطا نوجدها. وانا اليوم درت الدجاج، وانتي ديري واش عندك، غنمي ولا بقري. المهم الدجاج نقليه مليح غير في الزيت، ومن بعد نزيد عليه البصل râpé و les épices اللي هما فلفل اسود، فلفل احمر، سكينجبير، كركم، شوية قرفه بودغ وزعفران والملح، ونزيد مغرفه تاع طماطم مصبره، ونقلي كلش ونمرق بالماء غالي. ومن بعد ما الدجاج يدخلها الطياب نزيد عليه الخرشف، تزيد تكمل طيابها في ديك المرقه، بطاطا مقطعه بهذا الشكل والزيتون والقزبر مقطع، ونحطها طيب. وشوفوا كي خرجت top du top، مرقه تشهي لمحبي الخرشف bien sûr. وما تنسونيش في j'aime و abonner، ونتلاقوا في فيديو جديد وبنة جديدة. سلام.